Bonsoir mes élèves. حضرت لكم الكوريكسيون تاع l'exercice numéro 2 اللي هو exercice de graphe de l'épreuve نتاع المات الباك برينسيبال 2021 l'économie gestion. قبل ما نبداو نحب نقول لكم ابوني في الباج نتاعي، واي حاجه تحبوني نصلحها لكم ابعثوها لي ولا اكتبوها لي في كومونتير نصلح لكم، ولا اي كور تحبوني نفهمه لكم. الوغ نقصدوا ربي ترى. Alors, un graphe هوني d'ordre 5. C'est un graphe simple, ما فيهوش فلاشات, donc c'est un graphe simple non orienté. La première question طلب مني باش نعمر الجدول نتاع السومي والديغري. Bien sûr تعرفوا شو معناها سومي وديغري. Donc سومي A قداش فيه من الريت قداش خارجين منه زوز. Donc A degré 2. B de degré 1 2 3. C 1 2. D 1, 2, 3, E, 1, 2. Ben, la deuxième question, il me demande de déterminer la nature du sous-graphe constitué des points D, B, C. C'est un sous-graphe complet d'ordre 3. فماشي جراف سو جراف اخر كومبلي دردر 3. نورمالمون ما فماش حتى سو جراف كومبلي اخر دردر 3 ولا فما حتى دردر 4. دونك شو نقولوا له كيفاش نجاوبوه؟ لو سو جراف دو جي constitué par les sommets B, C et D est un sous-graphe complet d'ordre 3, mais il n'y a pas d'autre sous-graphe complet d'ordre 3 ou plus que 3. La femme d'ordre 3 complet واحد اخر d'ordre 3 ولا ازيد من 3. D'accord? Jusqu'à ici, c'est bon. Ensuite, باش يطلب منا un encadrement du nombre minimal de couleurs possible. احنا نحبوا نلونوهم هذوما لي سومي de telle façon كل زوج سوميات مربوطين ببعضهم ما يلزمهمش يكونوا فرد كولور، c'est-à-dire يحكينا عن nombre chromatique. طلب منا un encadrement du nombre chromatique. donc نحاولوا نلوجوا على l'encadrement مع بعضنا. احنا نعرفوا انه le nombre chromatique ديما اكبر من l'ordre du plus grand sous-graphe complet. واحنا شو لقينا ترى؟ احنا لقينا le plus grand sous-graphe complet est d'ordre 3, donc gamma G اكبر من 3، يعني le nombre de couleurs اكبر من 3. ensuite le plus grand degré est 3. نرجعوا للجدول هذايا اكبر ديجري عندنا قداش هي 3، donc اكيد gamma G حسب الفورمولا نتاعنا اصغر من اكبر ديجري بلس 1، يعني أصغر من 3 بلس 1 c'est-à-dire أصغر من 4. يعني احنا تو تحصلنا على حاجتين، إنه الجاما دي جي أكبر من 3 وأصغر من 4، donc c'est compris entre 3 et 4. ما ننساوش نرجع نقولوا له le nombre minimal de couleurs est compris entre 3 et 4. بعد ما طلب منا هذا طلب منا باش نلوجو على ce nombre de couleurs. bien sûr عمرنا ما نلوجو على nombre de couleurs من غير ما نعملوا له الجدول هذايا، على خاطر الجدول هذايا هو الديمونستراسيون تاعنا. دونك ما نحطوش النقاط كي بيجي، نرتبوا النقاط من اللي عندهم اكبر ديجري للي عندهم اصغر ديجري. ce sera alors 3 3 2 2 2. on commence par le B ونعطيوه la couleur rouge. البي نعطيوه لا كولور روج. نجيو لهنا للجراف. لو فرضنا البي عطيناه لا كولور روج، شكون ماهوش ادجاسون على البي خلينا نعطيوه نفس الكولور؟ السي لا، الدي لا، الا لا، بيان سور الاو نجمو نعطيوها زاده لا كولور روج. علاش؟ لخاطر ما هماش ادجاسون. دونك الاو نعطيوها اوسي لا كولور روج. لازمنا توا نبدلو كولور. نتعداو للدي نعطيوها لا كولور بلو. من هي الدي؟ هذه الدي نعطيوها لا كولور بلو. شكون قعد؟ السي اللي ادجاسون ا دي ما نجموش نعطيوها لا كولور بلو. بار كونتر الا نجمو نعطيوها لا كولور بلو. نجيو للأ نعطيوها لا كولور بلو. توا يلزمنا بالصفه علينا نبدلو الكولور باش ناخدو لا كولور فير اللي هو السومي سي. وبالتالي قداش من لون تحصلنا عليه؟ تحصلنا على 3 كولور. التروا كولور هذا شنسميوه؟ سي لو نومبر كروماتيك. اي بار سويت نجيو نقولو جاما جي ايكالا 3، يعني le nombre de couleurs possible c'est 3، d'où le nombre minimal de couleurs utilisé c'est 3. ensuite باش نرجعو للجراف نتاعنا، باش يطلب مني est-ce que je peux aller sur toutes les arêtes، نتعدى على toutes les arêtes une seule fois
لكن نتعدى عليهم الكل. كل الارات نتعدى عليها مرة واحدة لكن نتعدى عليهم الكل. هوني كاينو يسأل فينا على الشين أولوريان. احنا نعرفوا انه الشين أولوريان شي لازم يكون، نرجعوا للجدول متاعنا، يلزم يكونوا كان هم كلهم بير راهو سيكل أولوريان، سيكل اللي هو شين فيرمي، وكان هم كلهم بير وزوز برك امبير راهو إليكزيست ان شين أولوريان. حسب اللي شفناه لهنا راهو إليكزيست ان شين أولوريان. لكن عمري ما نقول شين أولوريان من غير ما نتاكد انه الجراف نتاعنا كونكس. وفما فيديو سابق وريتكم كش معناتها ساعات تلقى لي كونديسيون هذيا، لكن كي يكون ماهوش كونكس ما ينجمش يكون عنده شين أولوريان. دونك سو جرافي كونكس او نو؟ Bien sûr, il est connexe à l'échelle, on peut relier tous les sommets, on peut trouver une chaîne reliant tous les sommets du graphe. Donc, je vais vous dans ce graphe connexe, tous les sommets sont de degrés pairs, sauf exactement deux, les huma degré B ou D, degré de B, degré de D égale 3. Donc, ce graphe admet au moins une chaîne eulérienne. لكن les extrémités ردوا بالنا هما les sommets de degré impair يعني B ou D. D'où il est possible de parcourir toutes les allées du manège sans passer deux fois sur la même allée. D'accord? Ensuite, توا هالمرة هل les allées هذوما ولاو فما des allées فيهم allées au retour و des allées فيهم allées أكاهو. دونك الفلاشات عطاهم لنا وطلب منا باش نعمروا له لا ماتريس. بيان سور تعرفوا كيفاش تعمروا ماتريس تون جراف. داكور، انا ديما نخير انكم تخدموا دي بلس وحده والا دي موا وحده، ما تخدموش الزوز فرد وقت خاطر تنجموا تغلطوا رواحكم. باش نمشيو للأ. الأ عندها سورتون للبي وسورتون للأو. الأ عندها سورتون للبي وسورتون للأو، نكتب 1 1 والاخرين زيروات. داكور. البي عندها سورتون للدي وسورتون للسي. البي عندها سورتون للسي وسورتون للدي، الاخرين سون دي زيرو. السي عندها سورتون للبي والدي، عندها سورتون للبي والدي، سورتون للبي وسورتون للدي، الاخرين زيروات. نتعداو للدي. عندها سورتون للسي وللأو، سورتون للسي وللأو، الاخرين زيروات. enfin الأو عندها سورتون للأ وسورتون للسي، سورتون للأ وسورتون للدي. فوالا هذه هي الماتريس نتاعنا. وحنا كي نعمروا الدي بلس اوتوماتيكمون دي موان تو يظهروا وحدهم. هوني عطاني لا ماتريس ام على بيسونس 5. اش باش نعملوا بها لا ماتريس ام على بيسونس 5؟ باش تعطينا لي شين دو لونغور 5. طلب مني قداش عندي من شين دو لونغور 5 ريليون دي والبي. A B C D. دونك هوني دي A B. توجور يعيشكم النقطة الأولى نحطها لهنا والنقطة الثانية نحطها لهنا. دونك الريال اللي حاجتنا بيه هو الريال هذا. دونك قداش عندنا من شين؟ عندنا 5 chaînes de longueur 5. D'où le nombre de chaînes de longueur 5 du sommet D au sommet B est 5. طلب منا un exemple نعطيوه un exemple. ثم exemple سهل برشا اللي هو D C B D C B. D'accord? D C B D C B. enfin آخر سؤال في الدفوار اللي هو فما برشا نساوه ولا ممكن ما يعرفوهوش ولا ممكن غلطهم شوية، هو وقت اللي نقولك أنا شين فيرمي. سافدير كوا ان شين فيرمي؟ نعطيكم مثال نتاع شين فيرمي. مثلا A E A، رجعنا خرجنا من A رجعنا من A. مثلا A B D A، رجعنا للA. D E D، رجعنا للD. هذاك اش معناها شين فيرمي. شين فيرمي اش لازمها تخرج من الحرف وترجع له. هو شو يحب لي شين فيرمي دو لونغور 5. لي شين فيرمي دو لونغور 5. هوني يحب من عنا باش نطلعوا له لي شين فيرمي دو لونغور 5، يعني باش نجمعوا هذا وهذا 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 وهذا، يعني من الأ للأ، من البي للبي، من السي للسي، من الدي للدي، ومن الأو للأو. يعني لي زيليمون اللي باش نجمعوهم
هما A11 plus A22 plus A33 plus A44 plus A55 بيان سور نتاع الماتريس A5 ام على بسون 5 اللي هما كي جمعناهم لقيناهم 20 شين. طلب مني اكزامبل، دونك اخترنا اكزامبل يخرج من الA ويرجع للA اللي هو A B C D E A 1 2 3 4 5. C'est une chaîne fermée de longueur 5. et enfin ان شاء الله نتمنى لكم برشا توفيق وان شاء الله زينه وان شاء الله تكونوا من ناجحين، واللي يحب اي اكزرسيس نصلحه له يعيشكم ابعثوا لي دي كومونتير وابونيفو باش نجم نتصل بيكم ونعرف كيفاش نخدم لكم اكزرسيسات اللي تحبوا عليها. يلا بون شانس.